ما شكون تيعيط. حق الله الا مسالي مخك، ما عندك ما يدار. الو خا خالد، هانيه بخير، ديرها صحيحه، الله يحفظك ليا المعلم، الله يكبر بك ليلى يخطيك. انا جيت عندك حدا الدار وبغيت ندق عليك وما قدرتش. مرحبا مرحبا. نعم الوالده، قلتي؟ نعم، تتهضر. خالد، خالد صاحبي هو اللي كان تيعيط ليا دابا. ومالو، اش بغا؟ ما عرفت الوالده اش بغا، والله الوالده ما عرفت، مسالي مخو فراع. واه، كنسلفنا داك العام 100,000 ريال هكا، بيبقى عليا خيطي بيطي خيطي، ندمنا ليه، قلنا ليه كاع ويلي واه اش ما فيه حتى معنى والو، تزوزط ما بقات فيه حتى معنى، غير فار عليا مخ. كل ساعه جاي عندك، توحشتك، توحشتي فيا، اش توحشتي فيا؟ فرق عليك الجوقه. اش بغيت نفرق الجوقه الوالده؟ اش بغيت نفرق؟ كي بغيت ندير ليه؟ قال اش بغيتي دير ليه؟ لا ما يحلي لي الوالده، يحلي لي. سير. يحلي لي الساعه. بقاو. دابا نشوف كيفاش يحلي ليه. يا معلم بخير، كنت صحيحه. والله يا خويا توحشتك، توحشتك بزاف وفوت القياس. وعود مره مره عاد تجي عندنا بحال هكا، ما فيها باس، عود تجي وسول فيا ونسول فيك، راه ما عزتك ما عن بها الله. على انا بغيت ننسى نهار كنت محتاج 100,000 ريال وعاونتيني فيها؟ راه ما ننساش انا خيرك ليوم الدين، كنت ديما تنوقف عليك وتلقاك في جنبي، راه ما عزتك ما عن. عرفتي الوالده تتموت عليك، لا لا تتموت عليا بزاف باينه. شوفوا دابا هاد السيد هذا كيفاش كيهضر، شكون ما يتيقوش ويقول هاد السيد نيت كيهضر بالمعقول؟ شكون يقول دابا هاد السيد راه كينافقني وما كيحملنيش؟ كون ما سمعتش بودنيا ما نتيقش. الايام، الايام اللي ولينا كنعيشو فيها، ما باقيش تعرف صديقك من عدوك. شوف دابا كتيشكر فيا هذا اللي انا عاطيه ديالي وعاطيه نفسي وعاطيه اسراري، هذا اللي كنحسبو بكتر من نفسي، نسمعو بودنية تيأذيني وفي غيابي. كيفاش غنقدر نتيق؟ شوف شوف كي تيهضر، شوف، لا حول ولا قوة إلا.